النور، وجدوا روحنا نروحوا للعرس هكذا. نحو شوية les points noirs. غندير هاد les points كاملة هايلين، لازم تشمخو نيفكم قبل ما ديروهم. هاي des sachets هكا باطا فيها 6. Voilà، malgré دوشت لازم نجوز eau micellaire على كامل وجهي قبل ما نماكيي، ونزيد نغسلو مليح. هادية mode belle تاع laboratoire Flormar، عندهم واحد les démaquillants، واحد les l'eau micellaire عجب. خايف الشميسة تشرق علينا ويفيقوا ناس المدينة، يقوموا ويزيدوا يقولوا فينا يا عمري الله نرحلو، يا عمري الله نرحلو. خايف الشميسة تشرق علينا ويفيقوا ناس المدينة، يشوفوا ويقوموا يقولوا فينا يا عمري الله نرحلو، يا عمري الله نرحلو. Bonjour عليكم يا ناس، واش راكم؟ ان شاء الله tout le monde va bien. شوفوا شحال شابه في la coiffure تاعي، الله الله. اليوم شفت امتيازيه، اليوم عندي عرس. C'est trop hâte باش نبارطاجي معاكم كامل les détails، كامل les stories. دوكا راني حاله في ماما، ومن بعد كنروح نلبس، ومن بعد كنتيكم معايا للعرس. يلا هيا نبارطاجي معاكم كلش. فوزي فوزي شوفوا la beauté، تبارك الرحمن ما شاء الله. اليوم ليلة عرسك مبروك عليك، شحال صبرتيني وجاك المكتوب، دموع الفرحة راها تجري في عيني. Pour partir راح برك ندير le parfum تاعي. J'adore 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 le caftan. I'm in love. حبيت grave حبيت. C'est rare وين نلقى القفاطن vraiment كيما نحب. Et franchement نجيب ريحتي نجيب. Elle est là بزاف. راني مغرومه بواحد البارفان هاد الايامات تاع le jour. وين الكابل الاخرى؟ في الكابل الاخرى.